ربتني صغير فراقها جمرة لا تنطفي أبدا يا حقك إذا تبكي على أمك. الوالد دار حقيقة عندما ندخل إلى الدار ولم نجد حنان الوالدة يصبح الدار مقبرة بحق الأولاد. نعم يما يا يما يا يما يا يما يا يا يما انا من اقول اسمك ينعصر قلبي يا يما. يما ايش كثر مشتاق اشوف ام وراها وآهد قطع بقلبي يا يما. حل لسان الاخوة كامل واخوته والاخ الاصغر جعفر وحسين. يما وآهد قطع بقلبي وراها انا تمنيت يا ريت ارجع طفل واركض. يما يا ريت ارجع طفل واركض. اسمع هالبيت ها راح يألمك والله. طفل واركض وراها وتيح من ايدها وتنشد علي وتيح من ايدها وتنشد عليها. على وداعك فرقنا اليوم راحت ننوح وصحنا ومنوين يا ابوي. يما انا 7 ايام ما يدد ليل يا يما راحت هم بعد اشتمرني يا يما راحت يا الجنت دولي العلت خفي يا الجنت دولي العلت وحش خلافك يصير يما واريد انك الي عزة تردي. يلا
يلا سمعها لامك ها على بيات المؤلمة واهديها نورا الى قبرها ان شاء الله. يما يا وريد لك الي اعزاء تردين مثل قعدة قبل يا حنين عزاء. يما يا تصبين المحلة مين من تقعدين اصداي الابو ويشم بالعذاب يا يما وتهل دموع شوق الذيج السنين. جاء الامام الحسين وقف الى الزهراء قال لها اماه كلميني اماه بحق جدنا رسول الله يقلع انا حسين يما جاوبيني يما جاوبيني جاوبيني يما قلب انكسر ما هزك ونيني يما قاعدين قاعدين بالمواجه ساعديني يما طبت البيت يما طبت البيت تخنق يما طبت البيت يما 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 والله كل من فقد حنان امه يعلم ماذا اقول بهذه الكلمة. من يدخل البيت ويلقى امه مو بالبيت شي يقلها طبت البيت تخنق يا يما طبت البيت يا يما وش قد تمنيت اش قد تمنيت انا تبقين عدل اش قد تمنيت يا يوم. الام وهي على فراش المنية تتذكر حنان الاولاد وتعرف الوالدة وقلب الوالدة على الولد يقعدون يمها اولادها شو تقول بالله لهم تقلهم اولي من الالم والليل ما نام انا اولي من الالم والليل ما نام ما نام يا مصحب فراق الولد ويا مصحب ايام. بعد شو تقول لك يا الولد اسمع تقول من تدل المنية وتغمض عيوني شلون الحال وانا مو يشوفوني. وبعد يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما انا اشتاقيت لك يا نور العيون يا يما. ابتابوي
وقفت وسهرت وكبرت وسهرت هالليالي. يما يما علي كف المصايب ليش يا ماي وخذاك الدهر من غفو. يما يا ماي يا ريت قبل يوم تكون يا يما يا ماي ولا شيلك نعش باثنين دي. يقول حملوا نعش الزهراء كانت زينب واقفة خلف النعش ومعها الامام الحسن والحسين. وتعرف نعش الوالدة من ينشال من البيت صعب والله بس الفاقد امه يحس بهاللوعة هاي. ها حملوا نعش الزهراء. يقول وقف الحسن وقف الحسين وقفت زينب لوعة البنية على امها صعبة والله. ايش قالت بالله يا شيال النعاش خل امه ودعنها عزيزة الوالدة وما ينشبح منه. يا شيال النعاش بالله دخل لي اخ نعم يا عيني على ناس والله دخل لي اريد اشبع بوجهي والطم عليه العمر من بعد ام العزيزه لا فايده. لا اريد الاطاله عليكم للاخوه طلبت هذه الابيات وانا خادم ان شاء الله للشهداء. طلبت ابيات وخصوصا الى الشهيد السيد نعيم السيد راشد رحمة الله عليه. هذا الشاب الشهيد يستاهل الدمعة للأخوة. هذه الأبيات للشهداء. أحد الحكماء يقول الأمة التي لا تبكي على شهدائها لا تستحق العيش. نعم نبكي. الإمام الحسين وقف قال أخي زينب لا تبكوا علي من جزع ابكوا من فراق أنا قتيل العبر. خويا راحت وبقيت اصفج على الطيبين يا ابوي. بويا راحت ذكرت ايامنا الحلوه يا ابن امي يا ابن امي يا ابن امي انا عمي عيني على الخوان يا اخوي. خويا راحت وبقيت وحيت بس النفس بي اخوي. اسمع البيت الى كل من فقد حنان الاخوة يشق القلب والله. خويا يا الرايد يا الرايد يا الرايد يا الرايد يا الرايد ارود المن بعد وتشاف. بيت الدعاء عيش وياي بهالبيت. اهدي لي قمر العشيرة اخي عباس الان انكسر ظهري وقلت حيلتي وشمت بي عدوي. ارود المن بعد وجان
يا الراد يا الراد راح ولا تظن الراد راح ولا تظن الراح يا الراد يا الراد العزات الزمان الاخو اي والله الاخ عازة عازة والله خويا العزات زمان الاخو يا الراد ذخر وين الاخو راح من الدين ذخر وين الاخو راح من الدين بيت الدعاء للوالدة عاشت تقلها يلا خلي سامحك هالليلة يما سامحيني خاف صوت بيوم عليت عليك سامحيني يلي انت الجنة ادري بيك يما سامحيني اسمع يا رضا الله يا يما يا من رضاك سامحيني يما والدنيا ظلمة بلا لا ضواج يا غائبين بك الزمان لبعدكم فهل لنا بعد الغياب لقاء